سلام كما يتخنو كبراتن فتواتن بيت السم هوسار نلومي فيديو خسرح مدبين برنن حانت حبتنا جن بهوسوس مخري دل اللخو إلى أحس ربي لا سلا سددت لي بتي جزية سلا زيت وسد بتحرو وجن كا حفتنا هوسوس مخري تدل سلا زلا كمسكم كي إلى اللخو زانتنا إذا حفتنا بصمنا تخطات لكم مخرنا حساباتن كتهبوا إن عدم كخاء نبتا سددت لي سحف تخبلوكمي سلام مهوسار حوي أنا بتعمي زد نغكا أبتم تصم مدبات كتسالي إزكاتا تلكا نلومي نابز مدبكا كاب تعذبتي مخر دلي إمس يزلخو أنا نابز يوتيوبكا كم تعذابي تنبر أم مخرني لك متى حاسبة يفلتني يخون دامبر هيوتنا أو حداد دقايق سلتك آير حجي بهوصص مخري زدليو لزلخو نجر تفتير له كالتف كان بتعذب تختور دليك آي زدلي أنا حقني اسمي كعقب لي زدلي نحججن ليندا زبل ناي زميدا سم كتبن تخيلخا زغمطلو زلخو هاجرون اب إثيوبيا خوينو اب كتما أديس أبايو نابزا أديس أبا خبز مص 3 عامتات كجبر قريبه زلخو قال 18 عامت قالي أنا بتفطري عيني حولالي حقي حايش عيني حولال بمخانو يتحسسبني نبران ابز حجه وانغن بسنك سبات ابل علي زلوم الرأيا بزح كتحساسبني جمير زلو قدم قال اوانات حدا غزي ناي حدا مويا ناتمهاركم كلخو حانت زفلتا قال انت كون كعينخي انت كون خمزخم بمباليا بزعبا محولال عيني كتفلت زحتتتني انا خا تفطري كم زخونن كمزي لخمز تولد كن حبركوامو ناي كمز عيني زسخاخلو حكمنا له بعليك كايدك يخيل يبلتني أنا خا نفاميلك حتى مخاني نقركوا سدراون تسمم علمو نتاقوال نختوسدن نحبركوا نساون حرايلاتني حزاتن خدت أبتحكمنا مسكولكو دما 35 ميتاو تراي زلكي سرجرين تغيركي كتعوت تخيلي زي كتعوتون تخيلي خبلتني بو تسفا غوريص دما غدي فيو بدحارغن اب تيك توك سغيله فيديوهات نراخون كلخو حانتي كمناتي ني عيني صقم زلو اقوال تحكيمي لا كتزارب راخو نابتا قال دوي لخا بخمي ابي كم زرخبت كتحبرن توكسكوا نساونا صخوينا حبرتني انا ون بتز حبرتن مسرت اب اديس ابا كباب بولي زركب حكم ناخدكو ابو خا قصرا حيزه تراخو اتزرايني دكتور دما يتفطرو نرفش زقتنيا نو بلني اذ مالتكا ناي تفطرو نرفخي تحوتي مالتيو قصيله كما حايشه لي زخيل انت خوينو توكسكو امو نما اكل كم صالكي يخيليه غنكا نيت صقام اك زورنيا مخنياتو نخزور حايليه بلان ملكع خغن كمص يخيليو نصقام كطويلك غن وي نصقام كتري انت خونك غن ملو بملو كساد كطوي خيخي كخون زلوو حولال مخانك غن اي كفلتنيو حجي انت وسينكي سيرجري كتقبر تخيلي خي بمباليو كل نجر زرداني أنا ون حرايلي مسدراين مسيحواتين كزرارب ناب سدراي مصاخو غزاي مسمصاخو دما اقديمين حفتين غيريا حفتيغن اب افريكا عينخي خطوب يوميلا ازيا سنبيلا انا ايقبولني تدليخي نغزانا دولي انتاي كم زبلو خا تسمع بلتني انا ون حرايلي سدراي انتاي كم زبلو كفلت ناب سدرا دولكو نساتون كم حفتي ازيوم سنبيدم كصللو دليوم كابزلخيو كالي زخف خيتمصي بمبال كليومني سدراين حفتين مسنصغو دما ازيوس لسسمعني سقيل نبعخو سدراي بسنك عيني حولال بمخانو زعلفو زلخو ايردومنيو مبزحتو سب عيني حولال بمخانيو زوارا زي اللين زرحقنن حد غزي حد ودي بمحبراو ميديا يلالمو قصالي نتداولنا نعلدنا صبغ زمدنا فتيرنا كم زفكرني ينغرني صبغ يعلني نحدر نقم نجر كم زدلين ون يقلصلي نيرو ازي بالسسب مخاني ون ينغرن نيرو حدا غزي جن هاندبت كيتردو كم زبلني انا بتعمي زفتوكي مسخ كنبر ون يزدلي نجر جن سدرا يقبلو خدو ايقبلو خن يفلط يلخن بمباليو لبي زسبرني يتازربا اشمر كوينيا تسميعتني لبيت سيره سلاحيله كابو رحاكو بسنك عيني محولالو سدراي ايقبلوخن يميلني زخلو زحلفو زلخو سدراي ايردومنيو حج عد الرخيبم كلخو سرجر خيغبركا نخيغبر سدراي نحواتين كالكيلومني كلهم سدراي مرداب يومني
ኣብ ኣፍሪቃ ኣይትገብረን ኢኺ ኣብ ኤውሮጳ ምስ መጻኺ ክትሕከም እዩ ዝብል ሓሳብ እዩ ዘለዎም። ኣብ ኤውሮጳ መዓዝ ከም ዝኸይድ ኣይፈልጥን እየ፣ ፕሮሰስ እውን የብለይን። ሓቂ ዘረባ መልክዐይ ጉብዝና ይድሓን እየ፣ ኩሉ ሰብ እውን ይነግረኒ እዩ። ግን ከዓ ዓይነይ ንኩሉ መልክዐያ ኣጥፊያትለይ ፍጹም ዝርዳእለይ ሲኢነ። ኣብ ሰባት ጽልዋ ዘለዉ ከዓ ክነግረኩም ኣይክእልን እየ። ትሕት ከብሉኻ ይደልዩ። ካልእ ቁም ነገርካ መልክዕኻ ድሓን ከለኻ ናብታ ጎደሎ እናመፁ ሞኽ የብሉኻ። ሕጂስ ኣሕዋተይ ስድራይ ዶ ክሰምዕ ወላስ ሱቕ ኢለ ሰርጀሪ ክገብር እንታይ ክገብር ትመኽሩኒ? ከም ጓልኩም ከም ሓፍትኹም ከም መሓዛኹም ምኸሩኒ። የቐይታ ተዛሪበ ኣይክእልን እየ። ሓመይ ሓወይ እውን ኣብዚ መደብካ ክቐርብ ስለ ዘፍቀድካለይ ኣዝየ ዝመስግን። ግን ከዓ ቆፀራይ ሶኒ ስለ ዝኾነ ቅድሚ ሶኒ ዘርግሓለይ ኢኻ። ተጸባይት ምኽርታትኩምን ሓሳባትኩምን ሓፍትኹም እየ ካብ ኣዲስ ኣበባ። ክቡራትን ፍትዋትን ቤተሰብ ምሁሳር ናይዚ ሓፍትና ሰደደትለይ ዛንታ ነዚ ዝመስል ነይሩ። ከም ቀደምኩም ብተገዳስነት ምኽርኹምን ሓሳባትኩምን ክትህብዋ ይምሕፀነኩም። ሳብ ብኻልእ ቪድዮ ዝምለሰኩም ሰላም።